مننا ما بيحبش المجوهرات بكل أشكالها الرخيصة والغالية، واللي فيها أحجار كريمة واللي فيها لؤلؤ. بس تعرفوا إن في مجوهرات ملعونة وكانت سبب في وقوع أحداث مأساوية لكل اللي امتلكوها في يوم من الأيام؟ تعالوا نعرف إزاي ده حصل. تعالوا نتكلم عن أول جوهرة اللي اسمها ماسة النور. مع إنها مش مشهورة قوي بس تاريخها بيحكي عنها. بيتقال إن الماسة دي اتسرقت من كريشنا الإله عند الهندوس لما كان نايم، عشان تظهر بعد كده في سجلات المغول كجزء من كنوزهم اللي استولوا عليها سنة 1304. وفي نص هندوسي بيقول إن اللي هيمتلك الماسة دي هيحكم العالم، بس هيتعرض لمصاعب كتير، وإن أي امرأة هتلبسها هتكون متحصنة ضد أي حاجة. الماسة كانت في وقت من الأوقات مع الأباطرة، بس الفرس جم واستولوا عليها لما غزوا مدينة دلهي، فحاول الإمبراطور المغولي إنه يخبيها في عمامته، لكن الفارسي نادر شاه أخد عمامته وحصل على الماسة واداها اسم كو إي نور، وباللغة الفارسية معناها جبل النور. وفضلت الماسة مع الفرس لحد ما اشترتها شركة الهند الشرقية البريطانية، والماسة اتحطت كجزء من التيجان اللي بتتلبس في حفلات التتويج. الماسة فيها لعنة بتصيب الرجالة بس، وكل الرجالة اللي امتلكوها خسروا ملكهم أو مروا بفترات عصيبة من سوء الحظ. والهند دلوقتي بتطالب العائلة المالكة في بريطانيا إنهم يرجعوها ليهم تاني، لأنهم أخدوها بطرق غير شرعية. الجوهرة التانية ماسة الأمل. الماسة دي الأكثر شهرة في العالم ووزنها 112 إيراد. بيتقال إن الماسة دي اتسرقت من عين تمثال هندوسي اسمه سيتا في الهند، وده اللي خلاها ملعونة على كل اللي بيمتلكها، يا إما بيتصابوا بالموت أو بمصايب تانية كتير. أول واحد امتلك الماسة هو بائع مجوهرات فرنسي وباعها بعد للملك لويس ال14، وبعد كده اتوفى بائع المجوهرات في ظروف غامضة. بعد كده اتنحتت الماسة لوزن أصغر وصل ل67 إيراد، واتحطت في تاج واتسمت بماسة التاج الزرقاء. بعد كده توج لويس ال16 ملك جنب زوجته ماري أنطوانيت، واللي اتقطعت راسها لما الشعب صار ضدها، وكانت لابسة الماسة دي حول رقبتها، وده بعد ما الماسة اتصنعت كعقد ليها. وبعد مدة صغيرة من الثورة الفرنسية اتسرقت الماسة ومعاها مجوهرات تانية، وظهرت بعد كده في لندن بعد 22 سنة، وبقت ملك البائع المجوهرات البريطاني دانيال إلياسون. وبعد سنين بقت من ضمن ممتلكات العائلة المالكة، وتحديدا مع الملك البريطاني جورج الرابع بعد ما اشتراها من إلياسون، وده بسبب انه فلس وتراكمت عليه الديون. وبعد كده امتلكها هنري فيليب هوب، واللعنة أصابت كل عيلته واللي أشهرت إفلاسها بعد كده. وامتلكت الماسة واحدة اسمها إيفالين، واللي بسببها اتقتل ابنها في حادثة غريبة وكان عمره 9 سنين، وكمان بنتها انتحرت بعد كده، وجوزها اتصاب بالجنون. وبعد كده اشتراها صانع مجوهرات في نيويورك، واللي اتبرع بالماسة لصالح معهد سميثسونيان. ماسة أورلوف السوداء اسمها عين براهما، ولقوها في الهند في القرن ال19، واللي سرقها المرة دي كان راهب هندوسي. بيتقال اللي لعنتها بتكون على النساء فقط. الماسة أخدت اسمها من الأميرة ناديا فايجن أورلوف، والماسة دي لونها أسود خالص. الأميرة ناديا قفزت من فوق مبنى في إيطاليا، وده أدى لوفاتها. وفي أميرة روسية امتلكت الماسة قبل الأميرة ناديا واللي ماتت بنفس الطريقة، وآخر واحد اشتراها هو واحد اسمه تشارلز ويستون، وفضلت معاه وما حصلوش حاجة. جوهرة دلهي الأرجوانية وصفها إدوارد هيرن إلين، وقال عليها إنها ملعونة وملطخة بالدماء، وإنها ما تشرفش أي حد يمتلكها، وأداها المتحف لندن للتاريخ الطبيعي، وكان قلقان منها لدرجة إنه حطها في 7 صناديق وقفل عليها بالسلاسل، وكتب عليها تحذير بإن محدش يفتحها. وبعد ما امتلكها اتصاب بالنحس المفاجئ، وأداها ل2 من أصحابه اللي حصل لهم مصايب كتير في حياتهم، وتخلص منها في قناة ريجن. بس اتفاجئ إن بعد 3 شهور رجعت له تاني لما اشتراها من عامل حفرية، وفضل حاططها في صناديق لحد ما توفى. ولما راحت المتحف اعتقدوا إن كل اللي بيلمسها بيتصاب بلعنة وشوك. ياقوتة الأمير الأسود ظهرت سنة 1367، وده لما قام ملك مدينة قشطالة واللي كانوا بيلقبوه بالمتوحش بقتل صاحب الياقوتة. ولما احتاج مساعدة في معركة نجيرة أداها الملك ويلز مقابل مساعدته، وملك ويلز كان بيلقبوه بالأمير الأسود، ومنه أخذت الياقوتة اسمها. وبعد كده حطها الملك هنري الخامس في خوذته المرصعة بجواهر كتير غيرها، وبعد كده امتلكها الملك تشارلز الأول،
واللي اتعدم بعدها على طول، واتباعت الياقوتة ب4 جنيه استرليني. وبعدها ب3 قرون رجعت الياقوتة للعائلة المالكة البريطانية، واتحطت في التاج الإمبراطوري البريطاني المشهور أم اللآلئ أو عقد لابراجينا. هو عبارة عن عقد فيه 200 حبة من حبات اللؤلؤ، وهو من ممتلكات إليزابيث تايلور، وهي ممثلة مشهورة واللي توفت بعدها فجأة. وبعد كده واحد من العبيد لقاها في القرن 16، وبعد كده اللي امتلكها الأمير الأسباني فيليب الثاني، وأهداها لملكة إنجلترا بعد زواجهم، واللي ماتت بعدها ب4 سنين في ظروف غامضة. في النهاية، هل تعتقد أن المجوهرات دي ملعونة أو نذير شؤم فعلا، ولا اللي حصل ده مجرد صدفة؟ اكتبولي تحت في الكومنتات.